Deze maar verdicht als je klaar يا bent. يلا، السلام عليكم احبتي، مستمرين ويا البلتم. هذا كولومبيا حبايب، البيف كولومبيا ايضا 2021، لكن بس الدجاجات مو محلقات، لكن صغار، الدجاج محلقات، الدجاجات محلقات. هذا بيف كولومبيا set، هذا واحد. Deze kant hebben ze. يلا، هذا سبرايت بلتم اخذنا من عنده الممري. هذا سيتين حلق 21، هذا سبرايت نمري set الثالث حلق ايضا 21، ايضا جميل. هذا الرابع باع البلتم حبايب، باع الاسود، وانا عشاق الاسود. يا اله، فول حلق 21، تراشة كبيرة مثل ما تحبون. هذا الكبري عرض طلقة، ترشية كبيرة مثل ما تريدون، لون صافي محلق، ثابت عرض طلقة. هذا أسود عرض طلقة، أجل كبير أسود. نصرف نروح الحبريات. هذا حبري بسم الله ما شاء الله، حلق 21، عرض طلقة، تركية كبيرة. طبعا ما نجيب غير البس المميز والصح. هذا ايضا حبري، ترشية كبيرة، عرض طلقة، كلهن حلقات 21. هذا ايضا حبري، 7 سيتات عندنا حبري ان شاء الله، طلب على الحبري بسم الله ما شاء الله. بعد زيت كامل حبايب. هذا ايضا حبري، كلهن نفس المواصفات حبايب، تقول استنساخ لانه كلهم من امهات قويه. جواب بسيط للسؤال، امهات قويه ينتج عندك دجاج صحيح. ايضا كلهم حلقات 21. وهذا ال set الاخير الحبري، 7 سيتات مثل ما قلنا لكم. هذين الحبريات تقول استنساخ. هذا الحلقة كلها رايح للاخ ابو موسى، بالتوفيق حبيبي ان شاء الله ابو موسى. باع جمال اخواني، باع الترتيب، موضوع مو سهل وايضا مو صعب، خانات، ترتيب، نظافة. هاي تفضل، هاي الخانات وهاي التوزيع. تحياتي لكم حبايب، صفاء فؤاد من هذا.